طلاب الصف الثالث الثانوي، أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات دروس اللغة الفرنسية مع مسيو وائل جلال. النهاردة احنا مكملين مع بعض Unité 4 الوحدة الرابعة اللي اسمها Le Club des Voyageurs، نادي المسافرين. On va continuer، هنكمل مع بعض. النهاردة عندنا leçon 2 الدرس الثاني، عنوانه dire où on est où on va، تقول احنا أين نكون أو أين نذهب. زي ما احنا متعودين on va commencer par le vocabulaire، هنبدأ بالكلمات. le nom masculin، بعض الكلمات المذكرة. un magasin، un libraire، un métier، un boissonnier، un vendeur، un marchand، un épicier، les pâtés، un boulanger، le fromage، un pharmacien، les fruits، un boucher، les légumes، un pâtissier، les boissons. Quelques mots féminins، بعض الكلمات المؤنثة. une librairie، la viande، une épicerie، les huîtres، une boulangerie، les pâtes، une boucherie، une pharmacie، une boissonnerie، la sauce. Quelques verbes، بعض الأفعال المهمة. rester، venir، passer، rentrer، se passer، partir. Quelques adjectifs ou adverbes. faire la cuisine، chez، frais، fraîche، frais ده للمسكولين وفريش للفيمينين. rapide، en général، au moins. La grammaire de la leçon، la préposition chez، حرف الجر chez. حرف الجر chez معناه عند، وهو من حروف الجر المهمة جدا اللي بتستخدم مع البيرسون، مع الإنسان. je vais chez Pierre، أنا ذاهب عند بيير. وchez plus quelqu'un c'est-à-dire à la maison، معناها في بيته. يعني chez زائد أي personne معناها à la maison، في بيته. je vais chez Pierre، je suis chez le médecin، je reste chez moi، أنا قاعد في البيت. je suis chez le médecin، أنا عند الطبيب. أكيد لما هقول médecin يبقى أنا مش رايح بيت، ويبقى أنا رايح العيادة بتاعته à la clinique. je suis chez le médecin. chez plus pronom tonique، لو جه بعديها ضمير توكيدي. لبرونون تونيك اللي طبعا حضرتك عارفهم، اللي هم موا وتوا ولوي اتسترا، دي معناها à la maison، معناها في بيت هذا الشخص. je reste chez moi يعني je reste à ma maison، أنا قاعد في بيتي. chez plus personne زائد شخص بتدل على المكان بتاعه أو منزله أو المكان اللي هو بيكون متواجد فيه أو المعروف إن هو دائما بيكون متواجد فيه. je vais chez Pierre، أنا رايح عند بيير، c'est-à-dire دي معناها je vais à la maison de Pierre، أنا رايح في بيت بيير. je suis chez le médecin، أنا رايح عند الطبيب. اتفقنا إن هنا لما أقول je vais chez le médecin معناها أنا بروح في المكان اللي متعارف عليه وجود الطبيب. يعني c'est-à-dire je suis à la clinique، أنا أكون في العيادة. هنكمل مع بعض لي برونون بيرسونيل. لو انتوا فاكرينهم احنا خدنا لي برونون بيرسونيل كومبليمون ديريكت، ضمائر المفعول المباشر اللي هم لو بور لو ماسكولين سينجولير، لا بور لو فيمينين سينجولير، الابوستروف بور لو سينجولير quand le verbe commence par une voyelle، ولي pour le pluriel للجمع. خدنا كمان الكومبليمون انديريكت ضمائر المفعول المباشر، خدنا لوي للبيرسون سينجولير ولور للبيرسون بلوريال، وخدنا الضمير اون اللي بيجي مع الحاجات اللي قبلها عدد او كميه او قبلها اداه نكره ارتيكل انديفيني ان و اون و دي وارتيكل بارتيتيف دو لا دو الابستروف. اخر برونون بيرسونيل معانا السنه دي هو لو برونون Y، الضمير الشخصي Y. والضمير Y ده طبعا c'est un pronom complément indirect، هو غير مباشر بنسبة 100%. يعني لازم يكون قبل الكومبليمون اللي انا هحط بدلا منه الإجراك اي حرف جر.
ايه هي الحروف الجر اللي ممكن الاقيها قبل الكومبليمون؟ هلاقي ا او اون او سو او بور او دون. واحنا اتفقنا ان مكان البرونوم بيرسونيل Y زيه زي باقي البرونوم بيرسونيل هيكون avant le verbe essentiel، قبل الفيرب الرئيسي مباشرة. Tu vas à la campagne، انت رايح الى الريف. Oui j'y vais، شفنا شلت على كامباني علشان هي كومبليمون انديركت، مفعول غير مباشر وبيدل على مكان او اشياء، سواء كان مكان او كان اشياء، المهم ما يكونش بيرسون. في اللحظه دي هشيل لا كامباني، حط بدلا منها Y. فين يا جماعه؟ avant le verbe، قبل الفيرب. لما احب اعمل نيجاسيون non je n'y vais pas، هيدخل الY مع الفيرب بتاعه جوه النيجاتيف. verbe aller plus préposition a، verbe aller زائد حرف الجر a زائد اللعبة، معناها ان انا رايح في المكان اللي بلعب فيه هذه اللعبة. لما اقول je vais au basket يبقى معناها ان انا رايح او جيمناز، صالة الالعاب اللي بنلعب فيها باسكت. يبقى برضو هشيل كلمة باسكت و واحط بدلا منهم Y، لان هم كومبليمون انديركت، مفعول غير مباشر وبيدل على مكان او اشياء. يبقى في اللحظه دي هستخدم معاها Y. جي في. Tu es au football، انت في ملعب كره القدم. Oui j'y suis، ايوه انا اكون فيه. لما يكون برضو عندنا بريبوزيسيون حرف جر بور وبعديه برضو مكان، اي مكان قبليه بريبوزيسيون يبقى لازم تستخدم بدلا منه Y. Je pars pour Paris، انا مسافر الى باريس. j'y pars، انا مسافر اليها. je n'y pars، مش مسافر اليها لما احب اعمل نيجاتيف. خد بالك ان الايجراك علشان لما يجي لك في الشوازي او الكومبليت بيكون دائما معناها اليه او فيه. اذا انت ترجمت الجمله الشوازي وطلع المعنى اليه او فيه يبقى انت هتختار ايجراك. Je vais aller chez mes grands-parents، لما يكون عندنا futur proche verbe aller plus le verbe à l'infinitif هنعمل ايه؟ زي ما بنعمل مع كل البرونوم بيرسونيل، هنحط البرونوم بيرسونيل في النص او قبل الفعل الرئيسي في المعنى اللي هو الفيرب على انفينيتيف. Je vais aller chez mes grands-parents، انا رايح عند اجدادي. احنا اتفقنا ان كلمه شي حرف الجر شي لما يكون بعديها اي اشخاص ستادير ده معناها ان هي à la maison، في البيت بتاع اجدادي، وده مكان ومكان غير مباشر لان قبليه حرف الجر شي، يبقى لازم استخدم بدلا منه Y. Je vais y aller، je vais y aller، بنطقها كده ده النطق الصحيح. Je vais y aller، هذهب إليهم. J'en vais pas y aller، j'en vais pas y aller، مش هروح إليهم. Il est allé au cinéma، في الباسé كومبوزي بتعامل دائما مع الأوكسيليير être او avoir، لان النص الثاني من الباسé كومبوزي احنا اتفقنا ما هواش فيرب، ده عباره عن حاجه اسمها لو بارتيسيب باسé، يعني اسم المفعول، يبقى بتتنفي منه خاصيه الفيرب. معنى كده ان انا ما اتعاملش معاه في النيجاتيف ومش هتعامل معاه في البرونوم بيرسونيل. Il est allé au cinéma، il y est allé، هو ذهب اليها. il n'y est pas allé، لم يذهب اليها. الإجراك والأن بتستلزم إعادة حرف الأس عند الامبيراتيف، الأمر، لو البرونوم بيرسونيل جه بعدها، لأن احنا اتفقنا في البرونوم بيرسونيل لما يجي مع الامبيراتيف مع الأمر بحط البرونوم بيرسونيل بعد الفيرب مباشرة. في اللحظة دي لو استخدمت إجراك أو أن لازم أرجع الأس مرة تانية اللي أنا بشيلها مع تو في حالة الامبيراتيف. mange des bananes، va au club. mange des bananes هقول manges-en. احنا فاكرين القاعدة دي بتاعت دي، اي حاجة قبليها ارتيكل بارتيتيف او ارتيكل انديفيني بنستخدم بدلا منها en. va au club، va هنا من غير اس، لكن لما اجي استخدم معاها y بدل au club هقولها vas-y. les métiers et les commerces،
le métier, l'épicier à l'épicerie, le boucher à la boucherie, le boulanger à la boulangerie, le pâtissier à la pâtisserie, le libraire à la librairie. Merci pour votre attention et à la prochaine fois. Au revoir.